السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا مزيان. دائما فيديو جديد ومفيد لكم ان شاء الله، ونصائح مفيده لكم ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي ندوي لكم على ثلاثه الحوايج اللي هما مفيدين ومهمين بزاف. غادي ندوي لكم على الجيمايل، وثاني حاجه الناس اللي كيفورماتيو التليفون ديالهم وما كيمسحوش الجيمايل، يعني الخطا اللي كيطيحوا فيه الناس بزاف. وغادي نوريو الطريقه الثالثه اللي هي صحيحه اللي خص يديرها الانسان مين يبغي يفلاش التليفون ديالو ولا يفورماطيه ولا يبغي يبيعو، يعني الطريقه الصحيحه باش يحيد الجيمايل بدون ما يطيح بداك المشكل ديال التليفون يتفورماطا ومين يبغي اكتيفيه يطلب له الجيمايل اللي كيكون ما كيعرفوش. يعني هذا هو الخطا اللي كيطيحوا فيه الناس، ملي كيديروا واحد الجيمايل اللي هو مجهول او كيديروا لهم التليفونات كيديروا الجيمايل يكون مجهول حيت هو ما طلبش منه يدير له الجيمايل على سميتو. المهم ان شاء الله غادي نبدا لكم في الطريقه كما كيقولوا الخاطئه اللي كيطيحوا فيها بزاف ديال الناس. كيكون انسان كيكون عنده تليفون يعني كيتبلوكالو كيتخلو كيبغي يدير داك الريزيت، كيبغي يفورماطيه كيدير طرواتوش كيفورماطيه، مي كيجيش على التليفون اكتيفيه كيطلب له الجيمايل يعني الكونت الجيمايل اللي كان فيه هو ما عارفوش، يعني كيضطر انه يضيع الفلوس باش يتفلاشالو ولا اللي كيطيح في مشاكل اللي هي كثيره بزاف. غادي نوريكم الطريقه اللي كيطيحوا فيها بزاف ديال الناس. قرب عندي. كاين اللي كيدخل البارامتر كيدير ريستوري، يعني كيفورماتي التليفون، بهذه الطريقه هذه. وكاينين بزاف الناس اللي كيظنوا باللي ان الا داروا هذه الطريقه هذه يعني راه التليفون راه فورماطاوه راه فلاشاو، وهذيك الطريقه راها خاطئه. هاد الطريقه هذه اللي كيديروها بزاف الناس اللي كيشوفوها بالانترنت كيحسبهم راه فلاش، هذا ماشي هو فلاش، هذا غير ريزيست، يعني غير اعاده ضبط الهاتف، يعني كتخوي الهاتف وصافي. هاد الطريقه هذه اللي كيديروها بزاف ديال الناس كيحسب لهم راه فلاش. الفلاش الحقيقي يعني الفلاش الحقيقي وهو الفلاش نتاع بيسي بلا بواط نتاعو خاص، وكلشي اي تليفون عنده لا بواط نتاعو خاص، سامسونج الايفون الانفينكس الريدمي هادو كلهم عندهم لا بواط نتاعهم خاصه بالبيسي. هذاك هو الفورماطاج الحقيقي، هذا غير اعاده يعني ضبط الهاتف وصافي كتفورماطي يعني كتمسحو. هادشي ما كاين. انا نوريكم الطريقه اللي كيديروها بزاف ديال الناس. اون فوا كتفورماطي التليفون بهذه الطريقه هذه بدون ما تدخل البارامتر تمسح كونت جيمايل، يعني بدون ما تدخل البارامتر تمسح كونت جيمايل كطيح في المشكل ديال التليفون كيتبلوكا، يعني التليفون كيبقى مبلوكي كيقولك اعطيني الجيمايل اللي كان فيه، يعني اللي كان خدام فيه دابا من تفورماطا. كتكون نتا ما عارفوش، كيكون داك الجيمايل مجهول، كنت انت ما عارفوش كطيح بهذا المشكل هذا، يعني كضطر انك تمشي تخسر الفلوس باش تفلاشي التليفون. والتليفون كيتفلاش على حسب لا فيرسيون، كاين تليفون داير 30 درهم، كاين تليفون ديال 100 300 400. الايفون ما كيتحيدلوش الجيمايل ديالو جاب الله فورماتيتو وبقى فيه الجيمايل. الاوبو كذلك حتى هو قاصح السيرفيس ديالو، خصك تصيفطوا للشركه. يعني بزاف ديال المشاكل كيطيحوا فيها الناس من ما كيحيدوش كونت جيمايل من التليفون. دابا بقاو معنا غادي نستناو التليفون يشعل باش نمشيو ناكتيفيو. من غادي ناكتيفيو غادي تشوفوا داك المشكل اللي كيطيحوا فيه بزاف ديال الناس، ما كيبغيش التليفون يتاكتيفا، يعني كيقولك اعطيني كونت جيمايل اللي كان فيه. وان شاء الله من غيشعل التليفون غادي نشوفوا داك المشكل، وغادي ندوزو ان شاء الله باش ندوي لكم على الطريقه الصحيحه اللي خص دار. يعني كي غادي ندخلو واش من بلاصه، كي غادي نديرو نحيدو الجيمايل، والطريقه باش نفورماتيو التليفون ويشعل بدون ما يطلع فيه لا مشكل لا والو. نوريها لكم ان شاء الله في هذا الهدف الثاني. بقاو معنا ان شاء الله حتى النهايه باش نوريكم جميع المعلومات اللي تستافدوا بها ان شاء الله. يقضي كونيكسيون.
كما كتشوفوا ها هو التليفون تفورماطات على الفورماطاج ديالو. ها هو التليفون غادي يشعل وغادي نمشيو ناكتيفيو. غادي ناكتيفيو كما كتشوفوا التليفون تفورماطا. غادي ناكتيفيو وغنديرو اللغة فرونسي. اوكي دوموندي. كما كتشوفوا ما غاديش يبغي يتاكتيفا. هاهو كما كتشوفوا ما غاديش يبغي يتاكتيفا. غادي يقول لك كود ويفي يعني تليفون مديبلوك. غادي خصو جيميل. يعني هذه هي الطريقه اللي قلت لكم الخاطئه اللي خاص بنادم يتجنبها. دابا غندوي لكم على الطريقه الصحيحه. الطريقه الصحيحه وهي كتدخل البارامتر. كتجي الكونت. ملي كتجي الكونت كتمسح داك الكونت جيميل اللي كيكون هنايا. كونت ديال جيميل كيكون على سميتك ولا كونت جيميل مجهول، يعني كتمسحو كدير له سوبريمي يعني كتمسحو. ملي كتمسحو ديك الساعه ملي كتفورماطي التليفون كتفورماطي يعني بالريغلاج ولا كتفورماطي تروا توش يعني تروا بوطون كما درنا لهاد التليفون هذا اللي شفتو. يعني ملي كتفورماطيه كيولي التليفون كيشعل عادي ما كيعطيك لا جيميل لا حتى شي حاجه. يعني التليفون كيولي يشعل يتاكتيفا نورمال. يعني هذا هو الخطا اللي كيطيحوا فيه الناس بزاف. والنصيحه اللي غادي نعطيكم باش تفادوا جميع هاد المشاكل هادو كاملين وهو تفتح الجيميل على سميتك. تفتح الجيميل بالنمره ديال التليفون ديالك ولا على سميتك والعائلي ديالك ودير واحد المود باس اللي هو سهل ويبقى عندك الجيميل ديالك ديما. الجيميل راه زوين واساسي يعني كيجمع لك لي دوني ديالك كاملين، التصاور لي كونتاكت يعني السوفغارد ديال الواتساب ديال الفيسبوك ديال اي حاجه. يعني ديك الساعه واخا تفورماطي التليفون بالطريقه الخاطئه ولا جاب الله طاح ولا تبلوكا ولا اي حاجه، اين فوا كدير داك الجيميل ديالك اللي بنمرتك ولا بسميتك اي تليفون اخر كما كان نوعه كيسترجع لك اي حاجه. كيسترجع لك كلشي لي كونتاكت يعني نوامر فيسبوك واتساب كيرجع لك كلشي وكتكون مرتاح. يعني الجيميل مهم بزاف. يعني يكون في التليفون ديالك ويكون بسميه ديالك يعني باش ما تطيح بهاد المشاكل هادو كاملين ديال الفورماطاج ولا ديال البلوكاج ولا ديال اي حاجه. الجيميل يكون بسميتك ويعني بالرقم ديال الهاتف ديالك. يعني المود باس داكشي ساهل. ما كتعرفش تمشي عند اي مول تليفونات ما تقولوش دير لي الجيميل مجهول. قول يا خويا دير لي الجيميل بالنمره ديالي وبالسميه ديالي وعافاك كتبوا لي في ورقه ما كنتيش قاري ما فيها حتى شي عيب. قول اخويا كتبوا لي في ورقه ويبقى عندك دائما باش ما تطيحش في هاد المشاكل هادو. يعني ما تطيحش في هاد المشاكل هادو نهائيا ديال تليفون يتفورماطا ولا تحلك. يعني الجيميل كيكون بسميتك وبالنمره ديالك وكتخدم وانت مرتاح ونهائيا. والجيميل راه مهم بزاف. ودائما كنحاول ما امكن يعني نوصل لكم جميع المعلومات الماكسيموم اللي كنعرفوها واللي غادي تفيدكم واللي غادي يعني تفيدكم وتستافدوا بها وما تطيحوش في هاد الاخطاء هادو. وكنتمنى انكم ما تبخلوش علينا بابوني. ديروا لي ابوني، ديروا جيم، ديروا دقه الجرس باش يوصلكم دائما جديد ومفيد. وشكرا لكم. السلام عليكم.